هذه هي دخلة الدار، هذه هي الشقة، شقة سفلية، المهم شقة جديدة كنصورها في العشية ما المكانة باقا مركباشي. هذا الصالون، هذا الصالون، عندها هذا هنايا المراح، هنايا كاين دوتشا، دوتشا مفينيا مزيان. المهم الفيديو ما وضحش الضوء باقي مركبشي. هنا كاين الكوزينة، كوزينة مجهزة بكلشي، كوزينة كبيرة زوينة. هنا كاين patio، patio كبير، كوزينة دايرة كبيرة زوينة. المهم بني جديد، الدار كتما ضاوية، عندها 3 سراجم للزنقة. هذا البيت، البيت عندها كبير بالماء بالضو ديالها كلشي ديالها. بالنسبة للبيت هاد السرجم ديالو، بالنسبة هذا الصالون، الصالون عنده هاد السرجم، عنده هاد السرجم هذا. هنا كاين الكوزينة، هنا كاين واحد المرح صغير، هنا كاين دوتشا. بالنسبة للثمن ديالها هادي هي 22 كيقول مولاها آخر ثمن.